السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا شوية كوفيرطات خوتنا مع الشتاء وكفاية ومنا والبرد، برد الحال. كاينه كوفيرطه هاي بزاف عجبتكم خوتنا، demandيتو عليها تاع 80 هذه ياك حسين، تاع 80000 خوتنا في ال deux places 80000 في ال deux places خوتنا 80000. هاي léopard شو الله يبارك ما شاء الله، فيها زوج مترات على زوج مترات و40 80 فقط 80 ورحي. هاي خوتنا كيما عودناكم ثانيك واش كاين ال partage، اللي partager بزاف عنده هديه. هاي اللي partager بزاف عنده هديه. هاي الله يبارك ما شاء الله، هذه bleu هايلة حسينه الله يبارك. هاي خوتنا partagez ال live ال maximum باش نلحق les clients تاوعنا. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين خوتنا في البليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور، داخل marché نور خوتنا. دير marché نور في ال Maps يخرج لك باذن الرحمن. هاي هاي 80000 خوتنا. زيد حسين كاين هذه ال vert، هذه ال vert ما عجبتهمش حسين، ما عجبتهمش ال vert هذه. اسمح لنا حسين هذيك ال vert لا لا، هذه شو الله يبارك ما شاء الله، قوة قوة هذه، هذه غير profitيو منها خوتنا، profitيو منها راهي كاينه منها خير كبير. هذه عجبتهم هذه، هذيك شابه البوردو هذيك بالكابوتشينو، هذه هايلة الله يبارك ما شاء الله. خويا نقدر نرد couvre-lit تاع 135 جيبي، ولا عندك يومين ولا اللي هذيك كاينه une balle محلولة حسين، كاينه هاي من ال côté اللي منا ملي ملي هاي ماشي مشكل، عندك يومين، احنا يومين 3 ايام نبدلوا عادي. خوتنا دخلت هذه يا خوتنا، هذه شحال درنا لها حسين؟ هذه 135، هذه 135 خوتنا، 4 ب 4 ب 3 ب 400. هاي ارحي 3 400، 3 ب 400 خوتنا. هاي اليوم سقساو عليها هذه ال à carreaux حسين، حوسوا عليها بزاف. ها هي خوتنا كوفيرطا في المحفر في ال deux places خوتنا، la finition تاعها الله يبارك ما شاء الله بالحاشيه، 3 ب 400000. تدي وحده rose ووحده gris ووحده كابوتشينو 400000 خوتنا، حاجة la haute qualité خوتنا، la haute qualité. حنا الباج حسين، الباج يبان التحفر تاعها حسين. ايه ما شاء الله tapis couloir تاع ال fourrure كاين دوك شو الله يبارك. هاو التحفر تاعها خاوتنا، ها حفره ما شاء الله 135 la pièce و3 ب 400000. هاي ال gris تاعها ثانيك هايل الله يبارك. هاي ما شاء الله، هاي في ال deux places خاوتنا، خاوتنا راكو 470. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. زيدوا طلعوا لنا ال live باش نلحق كامل les clients تاوعنا. هذه grenat بال rose، زيد هذيك marron الكابوتشينو، سما فيها quatre couleurs حسين، واحدة زوج ثلاثة أربعة، أربعة les couleurs. إيه bon هذا خاو يخلص ونجيبو منه خاوتنا الأوسكار les couleurs تاعو كاع عاودوا دخلوا 310000. فيه drap وزوج مخايط، quatre pièces خوتنا، يجي drap رقيق و drap خشين وزوج مخايط. مخايط الله يبارك ما شاء الله. les couleurs تاعو الهبوب والشبوب خوتنا. هذا شباب بزاف خوتنا la digue في ال deux places كاين وفي ال une place كاين ثاني حسينه، في زوج كاين، في زوج كاين. هذا خوتنا la haute qualité خوتنا، حاجة la classe خوتنا. هاي زوج مخايد الله يبارك 70 على 50 في الكبير. هذو يعمروا البونك خوتنا، هذو باذن الله البونك يتعمر. ها وفي الكبير كذلك. هاي ال big size يجي خوتنا. ها هي شحال درنا له حسين؟ 280. هذا 280 deux places خوتنا، زوج عندك هذا زوج وثمانين 280. عندك هكذا هاي ال arrière تاعها. عندنا هذه، عندنا هذه، كاين هذه، هذه كاين هذه les imprimés قوة حسينه، les couleurs تاعها هايلة، كل واحدة ما تشبه لاختها. وكاين البلاصة تاعو، كاين une place تاعو خوتنا. شحال درنا له حسين؟ 320000، 320000، 220000، 220 بلاصة تاعو 220. Désolé خاوتنا، من ذاك انسان يضرب. يضرب وخلاص، fin journée، الله غالب. ايه، اهل البلاد بزاف سقساو علي حسين. خلاص هذا. آه، ما على بالي. ها المهم خوتنا، ال plaid تاع 900 الف وعاود دخل تاع les pompons، هذاك المريقل هذاك، ها شو، الله يبارك، ما شاء الله. 900. 900 الف drap. Drap وجوج. و couverture شغل ب les pompons كفاية منايا. وجوج مخايط. وجوج مخايط. وكل كرتونة على حسب. ايه، كاين سما ال moutarde، ال rouge brique وال rose والكابوتشينو. باش كابوتشينو، زيد هذا. خاوتنا، الكروشي يخلص وعاود يدخل 190 ورحي تاع اسبانيا خاوتنا. هذا. ايه، تاع الكبش هذا عاود دخل خاوتنا، couvre-lit وزوج مخايط double face في ال 30 2 30 تاع les 250. شحال درنا له حسين؟ 440. 440. الالوان هاو gris، bois de rose، ال beige وال rose indien، les couleurs كاع كاين. حسين، هذا؟ هذا. هذا. هاو très demandé هذا. الله يبارك، ما شاء الله. عاود طلع هذوك تصاورهم، طلعهم في story حسين. هذا خاوتنا أو عاود دخل، شحال دار؟ 380. 380 خاوتنا. les couleurs تاوعهم كاع ما شاء الله. هاو البوردو، ال beige، قماش، ال marron، qualité، كل شيء. وهذا ال rose وثاني. وهذه. وهذه اللي يحبوها، ها هذه اللي يحبوها. المهم او كاين disponible في المحل. مرحبا بكم خاوتنا، ناس Alger، ناس بليده، ناس القليعه خاوتنا، تيزي وزو خاوتنا، في الصيف ناس الشرق مرحبا بكم من الحداده للحداده، ناس الغرب كيف كيف، ناس الشمال، الجنوب، مرحبا بكم من الحداده للحداده. هاي هذيك ال plaid حسين. هذا ال plaid يحوسوا عليه، ال plaid كاين الكبير. هاي خوتنا، دخل هذا ال plaid فيه 2 متر 20، 2 متر على 2 متر 40 خوتنا. شحال درنا له حسين؟ الكبير. ايه. 280. 280 خوتنا. الكبير هذا 2 متر، 2 متر 40، 280. وعندنا 1 متر 50 sur 2 متر يدير شحال حسين؟ 260. 260. 260. 1 متر 50 sur 2 متر 260 خوتنا. هذا double face، هذا plaid ما شاء الله، الله يبارك. ها هو double face، منا كبيشه ومنا شو كيفاش جاي، الله يبارك ما شاء الله. هاي ال bleu وهاي ال gris. هاي ال bleu وهاي ال gris، هذو les couleurs كاع في ال deux places وكاين في ال une place كذلك. قلنا هذه حسين ال couvre-lit خاوتنا تاع 135، راهو كاين منه double face خاوتنا، deux places، 3 pièces، 135 خاوتنا. هذه في الخشينه رويشه. هاي دخلت الخشينه حسين. خشينه هاي. خوتنا، عندنا couverture في الفلورا هذه حسينه، هذه فلورا la haute qualité خوتنا، في الخشين ب l'emballage تاعها، الله يبارك ما شاء الله. دوك نوريكم ال design تاعها شحال هاي، الله يبارك ما شاء الله. ها. شحال درنا لها حسين؟ 300. 300 mille. هذه في المحفر حسينه. المحفره. Qualité خاوتنا هذه، هاي. Les motifs فيها خير كبير تاع les motifs. فيها les motifs، ها. فيها خير كبير تاع les motifs. هاي خوتنا les motifs تاعها شو، الله يبارك ما شاء الله. هاي هاي، الله يبارك ما شاء الله، في الخشين deux places خوتنا. شحال درنا لها حسين؟ 300. 300 ورحي. قاعد خلاص. 300 ورحي خوتنا. ال simple هذه راهي خلصت لنا، عاودت دخلت خوتنا بقوه، هاهي. كاع الالوان. كاع les couleurs تاعها 300 كذلك. Les couleurs كاين. هذه. Les couleurs ال gris، ال rose، ال aubergine، كاع كاين خوتنا تاع 150، الله يبارك ما شاء الله. Deux places خوتنا في الخشين 150، deux places خوتنا في الخشين 150. كاينه منها هذه خوتنا، هذه راهي كاينه منها 150 الف في ال une place et demie خوتنا. كاع الالوان يدخلوا غدا ان شاء الله. هذه اللي ها هي 150 ورحي. زيد حسين les jetés fourrure. زوج 85 معمرين. معمره معمره. زوج 85 معمرين، ها. كاين ال blanc، ال gris، ال noir، كاع الالوان. كاع les couleurs. كاع الالوان. هام les couleurs كذلك من هاي كابوتشينو، هاي ال gris، ال rose، الله يبارك ما شاء الله، خير كبير خوتنا. خوتنا تلايق كاين ال fourrure chemin de table مع ال fourrure زوج مخايد القنينه خوتنا كاينه. خوتنا ال solde او كاين ال solde خوتنا، راهو كاين ال solde. شو المخدة قد منها خوتنا؟ 10,000 مخده فيها 80 على 90، 10,000. هذه مخده تاع شوره كذلك 10,000. هذه الشوره. عندنا هذه الشوره، ها كاين اللي بلا مخايد، نقص لهم حسين ورحي. هي شوره زوج مخايد 50. زوج ايه. هذه 30,000 وحدها. هذه 30 ومخايد 10,000، يسمى 50,000 الطيح خاوتنا. هذه 30 ريقل. ها هذا كاين ندرة، هذا cache-couette هذا حسين. ايه cache-couette 50 هذا. 50 خاوتنا ارحي. هذا الاوش حسين. هكا 30,000. هاي 30,000 هذه الله يبارك ما شاء الله 30,000. كاينه الشوره كاينه. هاي الشوره راهي كاينه وحده 30 خاوتنا، ماشي 50، 30. عندنا هذا الاوس حسين. الاوس هذا. اوس هذا شباب هذايا. ها في المريقل ها في ال deux places في الكبير هذا imperméable حسين. normal هذا شحال دار؟ 50 خاوتنا ريقل 50 وريقل للحالة. ها كاين قماش تاع المترا. قماش بالمترا. كاين قماش بالمترا ثاني شحال؟ 20,000 20,000 حسين، 20,000 خاوتنا. ها هذا حسين. لا لا من تحت من تحت. كاين هذا ها 20 المتر. هذا 20,000 خاوتنا المتر. المهم مخلطه الحالة خوتنا، راهي مخلطه الحالة. المهم 20 مخدي 10,000 والاوس 30,000. حسين واش كاين ثانيك؟ خوتنا ال sortie de bain تاع هذا نساو رجال خوتنا. هذا نساو رجال شحال درنا له حسين؟ 240 وريقل. 240 وريقل. sortie de bain هذاك الخشين حسين دخال كاين. هاي مريقله خوتنا. هذا الله يبارك ما شاء الله بالقلمونه تاعو فيه les couleurs femme و homme 240. عندنا هذا خوتنا، هذا سقساو عليه الله يبارك خوتنا. هذه سلعه originale خوتنا، la haute qualité، سربيته وال gant وال chouchou. هذاك شحال درنا له حسين؟ 280 280 خوتنا. حاجة la haute qualité خوتنا، حاجة classe خوتنا الله يبارك ثقيل. les couleurs تاعو ثاني خوتنا في الهبوب وفي الشبوب خوتنا les couleurs. هذا ابروفيتيو منه خوتنا الله يبارك ما شاء الله. قلنا 280. زيد حسين. حسين كوفيرتا هذه تاع 110 تاع 110 خوتنا. ال arrivage تالي هذا ها هاي خوتنا في البلاصة ونص 110,000. في ال deux places 110 كذلك، بلاصة 110 deux places 110. بصح ال tissu خوتنا الله يبارك ما شاء الله. tissu روحوا للمحل خوتنا، رانا في البليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché nord، داخل marché nord. couette تاع الاطفال كاين، couette تاع الاطفال كاين، كاين couette couvre-lit هذاك ال matelassé هذاك تاع 115 هذاك كاين. ال couettes واحد اليامات يدخلوا خوتنا. دخلت شورى الله يبارك ما شاء الله. هاي هذه فرشوا لهم وحده حسين. هذه la nouvelle gamme خاوتنا، حاجة qualité معمره. ها فيها زوج مخايد في الكبير خاوتنا، زوج مخايد 90 على 60 خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. وفيها jeté وفيها شوره في البروكار خاوتنا. بارك الله فيكم، راكو الف. زيدوا بارطاجيو ال live خاوتنا، زيدوا بارطاجيو. ها tissu تاعها بروكار خاوتنا، tissu الله يبارك. اي والله هذا المطرح خاوتنا تاع 70. هذا تاع 70، هذا تاع 70. على 40 تجي، على 40 تجي حسين خوتنا. المطرح تاع 40 تجي normal عادي. ها هي خوتنا شوف كيما راهي. شحال درنا لها حسين؟ 400,000 خوتنا، 400. زوج مخايد كبار وشوره la haute qualité خوتنا 400,000. والالوان كاين الالوان خوتنا. ها ال bleu، bleu الله يبارك ما شاء الله. كاين ال gris تاعها، البوردو راهي طلعت، ال bordeaux وال rose وال beige ثانيك. بك شو عماد؟ هاي الباش خوتنا، هذه سينا بها باذن الله. عجبتكم كاينه باذن الرحمن. وعندنا تاع 350. 350 دخلت حسين. دخلت ثاني. محبوبة الجماهير هذيك حسين. هذه شو الوقت اللي جيتو تصير. كاينه حسين. على العام تدخل. باذن الله. كل يوم ان شاء الله تدخل. خوتنا هذه كل يوم تخلص ونجيبوا منها. خوتنا هذه باذن الله دائما تجو تلقاو. هذه باذن الله تجو دائما تلقاوها باذن الرحمن. هذه دار 350 زوج مخايد معمرين في الكبير خوتنا معمرين في الكبير و jeté. حلهم تشو وحده حسين، حلهم وحده، حلهم من ال gris. Gris jamais حلينا ال gris. خوتنا هذه في ال brocart la qualité هايلة ما شاء الله، la finition الله يبارك. ارواحوا للمحل باذن الله، ارواحوا للمحل خاوتنا وشوفوا البضاعة. هاي ارواحوا للمحل وشوفوا البضاعة، الله يبارك ما شاء الله. هذه دارت 350 350 jeté صغيرة ومخايد في الكبير خاوتنا، مخايد في الكبير. والتعمار تاعهم solide، ماشي هذيك. الله يبارك. لا اللي داوها ولا غير شكروها، اللي داوها كاع شكروها. هذا واش عندنا رويشه؟ المهم هذا واش كاين حسين؟ ال tapis تاع الفلانه خاوتنا ال tapis فلالان 3800 خاوتنا فيه 1 50 1 60 sur 2 متر 30 1 50 sur 2 متر 30 380 380. Les couleurs و les modèles ما يخصكش باذن الرحمن. هذه خاوتنا مخدومة في فلانر خاوتنا، خشينه تاع شتا. Les couleurs تاعها كاع في الهبوب وشبوب clair خاوتنا، ما يجوش foncé هذوك ال foncé هذو غير la classe خاوتنا، la classe باذن الرحمن. سلعه لوس خاوتنا. قلنا هذه شحال حسين؟ 380 380 خاوتنا. رانا في البليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché نور، رانا داخل سوق النور خاوتنا. زيد واش كاين حسين؟ C'est bon. وال rideau هذا حسين؟ Rideau كاين، ال rideau خاوتنا راهو كاين ال rideau خاوتنا، راهو كاين ال rideau هذا في ال chargé. وعندنا les modèles تاع ال rideau، دوك نضربوا جولة في ال rideau. ها هي الله يبارك ما شاء الله. قلنا زوج مترات وثمانين على زوج مترات وثمانين خاوتنا. شحال درنا له حسين؟ 260. و les designs كاين خاوتنا، les designs، les designs خير كبير خاوتنا. شو هذا ال gris شحال شباب، ال gris هايل مع شوره كيما هذيك الصالون يولي الله يبارك ما شاء الله. هاي الهبوب والشبوب، هاي ما شاء الله. Tapis couloir عندك حسين؟ قسامك سمت قسامت خاوتنا. Tapis couloir السنة واحد الايامات يدخل arrivage في الواعر خاوتنا. Couvre-lit تاع العرايس est-ce que تجيبوا منهم باذن الله. هذوك الغاليين حسين راهم يدومونديو عليهم، يدخلوا هذوك، يدخلوا في الثقيل خاوتنا في الشباب. كاين كوفرطه تاع دراري، كوفرطه تاع دراري كاين. زيد كاينه وحده ما رديتو عليها في واسمو، قالت لك يا ودي هاي تحتها كاع مانيش عارف كيفاش. Couvre-lit تاع عرايس واحد الايامات يدخلوا tapis couloir ما نعرف هاي commande. هنا ماشي مشكل كاع خوتنا. La demande تاعكم اللي يحبوا زعما التوصيل ديروا في la page، هي تمشي الحالة في la page. شوية la charge، قولوا شوية la charge. التليفون لا غالب capable يكون يصلي، capable مانيش عارف انا يكون يسوق. ها تتمسخروا بالله، عيطوا لكم في التليفون كي جاوبوا زربيه تاع 180. ما كاينش 180 تاع 180 خلاص حطيناها ولا غير نهار اللي حطيناها نهار الجمعة حطيناها هذه نشفالها. اقسموا بالله الغاشي اللي كان هنا يعلم به غير الله عز وجل. اللي جاو يعرفوا، اللي جاو لهنا اللي جاو لهنا يعرفوا، اللي جاو لهنا يعرفوا باللي يدير الله غالب، الله غالب. L'essentiel كاش solde من هنايا عيطوا في الليل، عيطوا normal، ديروا la commande تاعكم في الميسنجر باذن الله تلحقكم السلعة كيما تكومونديو، باذن الله تلحقكم السلعة كيما تكومونديو. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله حنايا. واللي اليوم اللي partagé بزاف واش نهديو لها؟ اليوم خرجوهم تاع البارح. تاع البارح على بالي، دوك اليوم خرجناها. اصبر شنو نشوفوا لها حاجة. حسين لي partagé بزاف حسين، واش نعطيو لي partagé تاع الفيديو تاع لوكا؟ نعطولهم. هيا ريقل، هيا ريقل. ها. ها خوتنا، ال cadeau تاع اليوم اللي ت partager بزاف، هاي الهديه. المهم كل يوم cadeau. اليوم ايه، باذن الله، باذن الله. حنا الطنبوله تاعنا كل يوم اللي partager الفيديو، ال live تاع زعما تاع النهار هذاك عنده un cadeau. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. رانا متواجدين في البليده، ولاد يعيش، حي جواجله، داخل marché نور خاوتنا، داخل marché نور. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.